sallallahu Gelsen çok iyi olacak. Tamamıyla kısım Rabbim والصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك हजूर साहब के सलाम पेश करो बाबा الصلاة والسلام बाबा يا رسول الله الصلاة والسلام يا رسول الله हाँ الصلاة والسلام يلا يا اخوان يلا يا جار هنا يلا يا اخوان يلا يا حج الصلاة والسلام يلا يا اخوان لا توقف يا زلمه لا توقف الصلاة والسلام